الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وبعد بيسأل عن حرز أبي دجانة. هل حرز أبي دجانة هذا صح في الحديث أم أنه لم يصح؟ الحديث الذي يروي لنا والمعرف بحرز أبي دجانة، هذا الحرز تحدث فيه علماء الحديث، منهم الإمام الذهبي رحمه الله تعالى، قال عنه في السير: وحرز أبي دجانة شيء لم يصح، وحرز أبي دجانة شيء لم يصح، ما أدري من وضعه، لا أدري من وضعه. وقال عنه أيضا في التحقيق الإمام البيهقي رحمه الله تبارك وتعالى، وهو يذكر موسى الأنصاري الذي روى هذا الحديث، يقول: له حديث موضوع طويل لا تحل روايته، له حديث موضوع طويل لا تحل روايته، وهو يقصد حديث الحرز، حديث حرز أبي دجانة. ومفاد هذا الحديث كما روى موسى الأنصاري، وموسى الأنصاري هذا كان يختلق الروايات وكان يكذب كما قال علماء الحديث، أن أبا دجانة شكى إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله، بينما أنا البارحة نائم إذ فتحت عيني فإذا عند رأسي شيطان، إلى نهاية الرواية. والنبي عليه الصلاة والسلام أمر أبا دجانة أن يأتي بعلي بن أبي طالب، ثم أمر النبي عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب أن يكتب لأبي دجانة، قال له: اكتب لأبي دجانة كتابا. فكتب علي بن أبي طالب كتابا لأبي دجانة، هذا الكتاب فيه: بسم الله الرحمن الرحيم، هذا كتاب من محمد النبي الأمي العربي التهامي، إلى نهاية الرواية، صاحب قول لا إله إلا الله. وهذا الحديث كما ذكرت عن الإمام الذهبي حديث موضوع ليس بشيء. والإمام الذهبي نفسه قال: لا أدري، ما أدري من وضعه، ما أدري من وضعه. والحاكم قال عن موسى الأنصاري، عن موسى الأنصاري الذي روى هذا الكتاب، قال عنه كذاب، قال عنه كذاب. إذن رواية الحرز المعرفة بحرز أبي دجانة، هذه الرواية من قرأها فإنه لا يعمل بها وليضرب بها عرض الحائط، لأنها لم تصح سندا ولم تصح كذلك متنا. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.